السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي درتو؟ مزيانين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنى تبعوا الفيديو حتى الاخر، واللي ما مابونيش يتابونا. غنهضر على واحد الموضوع اللي كان واقع لي في القناه، ولكن عمري ما خرجت نهضر ولا غنضرب في شي حد ولا غنقول بان شي حد راه دار لي هادي. المهم ما عليناش. كي دايرين بعدا مع شي صهد؟ بخير؟ لاباس عليكم اخوتي العزاز؟ حنا عندنا الموت ديال الصهد، حق الله العظيم الا طبت انا بالصهد على رقبتي، الا طبت لي فاس راه هو عارف الصهودات اللي كاين. والله العظيم الا جالسة والرياحه قبالتي، هانتوما اخوتي العزاز الرياح جالسة والرياحه قبالتي والله العظيم، ولكن واخا هكذاك تولي تصوت بالسخونيه. خوتي العزاز كما قلت لكم تدوش عليا خوتي، راه شنو نقول لكم، راه قتلني الصهد ومريضه الشكوى، والله ما عندي ما غنقول لكم. الله يجعل السلامة وصافي، الله يدير شي تاويل ديال الخير. راكم عارفين فيه الصهد ما كاين لا فين تمشي لا فين تجي، اللهم نجلسوا غير في الدار. المهم ما عليناش، هادشي اللي كاين الحمد لله حنا مولفين. خوتي العزاز قلت لكم غنهضر على الموضوع ديال القناة ديالي. كما سمعت في الصباح واحد ال live اللي هو في القناة ديالي داروا ولد اختي مع كمال فلوكيه وهذا مع القلاليش، وسمعت ديك الهضرة. عمري ما كنت باغا نخرج بديك الهضرة، معاودها لصاحبتي، معاودها لصاحبتي شنو كاين، اللي هي اختي وصاحبتي اللي هي ملكه الوجديه، تحياتي ليها، كنعاود لها كلشي ما كنخبي عليها حتى حاجة. ولكن واحد المراة الله يعمرها سلعه في الصراحة، وكتجي عندي لهنا للدار كتقبل عليا، ولا هي ولا راجلها، وعزيزه وغاليه بحال اللي داخله عند اختها، وانا عاوتاني كنبقى نتسناها العام كامل بحال اللي راه ما عرفتش شكون اللي غيجي عندي والله العظيم. المهم ما عليناش، كلكم عزازين وغاليين اخوتي العزاز. غنهضر على الموضوع ديال القناة ديالي. بصح قناتي كانت مبلوكيه خوتي العزاز. عمركم شفتوا باش يجيكم داك الكود اللي داك الورقة اللي كتجي باش كتدخليها وتهادي والمهم. المهم على عام عاد جاتني ديك الورقة، عام وانا كنتسنى، والقناة ديالي بصح كانت مبلوكيه. الله اعلم واش مبلوكينها على قصد، يعني ماشي قناة كبيرة باش غنقول راه غيبلوكيوها بصح باش ما نطلعش، وهذا قناتي صغيرة. ولكن الله اعلم واش ما عرفوش وتبلوكا لهم داكشي، لحقاش انا ما كنعرفش في داكشي نهائيا، ما قارياش ما كنعرف داكشي. المهم عطيت الكود للسيد راكم عارفينه اللي هو تا هو الصراحة ما ننساش خيره، ولكن بنادم كل واحد يخلصو الله. هادشي اللي كاين، ما عمري ما غنخرج نعاير في شي حد ولا غنضرب في شي حد، واخا نعرف نحيد هاد القناة وما نسجلش، عمر شي حد ما غيسمع مني شي كلمة د العيب. ولكن ملي تجبد هاد الموضوع ديال القناة ديالي بصح اخوتي العزاز كانت القناة ديالي مبلوكيه بصح. كما قلت لكم واش دايرينها بقصد، يعني واش عارفين بان مبلوكي اللي داكشي ولا ما عرفوش، ولا الله اعلم. المهم عييت ما نتسنى، كنصيفط المرة الاولى الثانية الثالثة الرابعة العاشرة، ونهضر مع اختي ملكه الوجديه، كنقول لها اختي ملكه الوجديه والو، وكنقيل هابطة خوتي العزاز، لا كنقيل هابطة طالعه لديك واحد البوسطه كتمشي ليها قبل ما يتفرقوا هذوك على سميتو اللي كيفرقوا البراوات وداك الشيء. كنهود كل مرة في الشموش، العام اللي فات كنهود كل مرة في الشمس، وجاية بعيدة علينا وجاية في واحد الدخلة في واحد الخلا، كنهود ملي ما كنلقاهمش كنبقى نتسنى ويقلبوا لي مساكن وهادي وهادي والو، فين ما نهود والو، اللي مورايا دفع وجه الكود، اللي قبل مني، اللي هذا، وانا كنقول شنو هذا الشيء. ما واحد غاش عام اخوتي العزاز، عام عاد باش جاني داك الكود، باش جاني داك الكود. واحد النهار مشينا للعرس دميطو، الا كان خويا تاج عاقل راه هو غي مشينا للعرس ديال ولد ميطو. المهم كنا غادي بقيت كان هذا، كنت انا قانتي كنعطيها غير العوله، نقول له ها انت صايب لي وهذا كيصافي كيصايب لي. واحد النهار كنا مشينا للعرس ديال ولد ميطو، وكان معنا تاج تيب، ويقول لي تاج تيب اري ديك القناة ديالك، حيت تاج تيب حتى هو الصراحة الله يعمرها سلعه، حتى هو مسكين بزاف ديال الحوايج اللي صايب لي، ولكن ماشي هو اللي صايب لي الاول. mais عطيتو قلب لي لقى لي كلشي مبلوكي، قال لي اختي فوزيه راه هادشي ماشي هو هذاك عندك، هادشي راه كلشي مبلوكي، ما هادشي ما نعرف، ما فهمتش والو علاش ما بغاش يجيك الكود، راه خصك. المهم قال لي سنكون جالس وهادي ونصايب لك، هادشي راه مبلوكي عندك كلشي مبلوكي من الداخل، في الداخل ديال القناة راه ما فهمتوش. يعني اللي عمر لك في الاول هو اللي خصو يولي يشوف لك شنو هاد المشكل اللي عندك في القناة، راه عمره ما غيجيك الكود. المهم ما عليناش، هي هذيك. جيت دوزت واحد الايام وانا نعيط لكمال، عيطت لكمال لحقاش خوتي العزاز راه شحال من خطره دفعت هذا والو، داك الكود حرام. واش هاد عيطت لكمال فلوغيو، قلت له خويا كمال ها شنو ها شنو، قلت له يعطيك الصحة ما جانيش الكود، دابا راه تقريبا عام وكندفع وهذا ما عرفت شنو المشكل اللي عندي. قال اختي فوزيه، المهم ديك الساعة ولا عيره سمعتو شنو قال في ال live ديالي، قال لي ديك الساعة ولا عيط لي، جيت انا ما وليتش عيطت له، انا اللي مني la faute في الصراحة. قال لي صيفط لي الكود وسميتو، وانا بحال هذيك الهضرة اللي قال خويا كمال نويت شي حاجة زعما وهذا وغايدي لي القناة هذا، والله ما نويتها خوتي العزاز، قسما بالله ما نويت شي حاجة، بالعكس كمال فلوغيو مسكين الله يعمرها سلعه، عزيز عليا وحق الله العظيم الا عزيز، راه اختي مليكة عارف عزيز، كنقول لها كمال فلوغيو عزيز عليا زعما كلهم الدراري. قلت لها كمال مسكين ماشي قادي على ال partage، كيبارطاجيني هو زعما بلا حتى شي حاجة هكذا كيبارطاج، فيما نصيفط له فيديو في الواتساب ولا شي live ولا شي حاجة مسكين كيبارطاجيني لا في سبيل الله، الله يرحم له الوالدين ويخليو له وليداتو ميمتو معز عليه. المهم هي هذيك، عيطت له في التليفون قلت له خويا كمال ها شنو ها شنو، راه القناة ديالي حرام، واش بغا يجيني داك الكود؟ قال لها اختي فوزيه تنكون مسالي وصيفط لي الكود ديال داك سميتو ديالك ونشوف شنو عندك في القناة. جيت انا جلست، المهم ضغطت كنقول كيفاش انا هاد الكود ما بغاش يجيني في القناة ديالي، كيفاش هاد الكود ما بغاش يجي؟ عام وانا كنصيفط صافي، وليت صافي مليت، كنقول انا كنخدم وندير فيديوهات وكيطلعوا لي فيديوهات وهادي وكتجيني ال super chat وكتجيني، علاش ما بغاتش تجيني؟ واش شنو قبلوني في هذا؟ علاش هاد الكود ما بغاش يجي؟ المهم هي هذيك. واحد النهار عاوتاني وليت عيطت لتاجتي، عيطت له قلت له تاج اخويا لا عطاك السر، راه قلتي لي من بعد نصايبك هادي، قال لي انا غنصيفطك عند نسيبي، قال لي هو اللي كيعرف في هاد الشيء، كيعرف فيه بزاف مزيان، قال لي بلا ما تعطيه حتى شي حاجة لا درهم لا جوج، قسما بالله. مسكين تلاقاني بال moteur triporteur ديالو، والله العظيم اخوتي قبض طاكسي انا والسي محمد ولد اختي، وتلاقانا بالموتور، هو حنا موراه هو قدامنا، مشينا والله ما عقلت، مشينا عند السيد، استقبلنا مزيان، قال لي ها اختي مرحبا، عطيتو الكود صايب لي هذا. والله اخوتي قال ملي قلب لي في القناة قال لي كلشي عندك مخربق، اللي صايب لك في الاول خربق لك كلشي. ويلا اخوتي العزاز قالها لي الاول والثاني والثالث، انا ما كنتهم ماشي كنتهم انا داك الشخص هذا كنقول له راك بلوكيتي لي القناة ولا هذا، لا واش بقصد ولا بغلط، لحقاش راه تا هو عنده قنوات وراه كيصايب قنوات ديالو، وهادي هيقدر غيكون ما عرفش، غيقول اختي فوزيه شوفي انا مثلا خربقت لك في هذا الشيء ولا ما عرفتش ولا شي حاجة، غنصيفطك عند شي حد اللي صايب لك، ولا سيري عند شي حد اللي قلبي على شي حد اللي صايب لك. كما قلت لكم تعيط لتاج وداني عند نسيبو، قسما بالله اخوتي ما كاملة حتى 24 قال لي، المهم قال لي داكشي نكمل لكم، قال لي داكشي كله مخربق، ما صافي ما مقاده حتى حاجة، كلشي مخربق حتى حاجة ما مقاده. عاد صايب لي ديك اللي حيد لي داك التخربيق وداك هذا، عاود لي كلشي من الاول. المهم قال لي سيري راه غيجيك واحد سميتو، المهم 24 ساعة ولا ما عرفتش، انا ما عارفاش داكشي اللي راه غيردوا عليك، ولا غد ليه عاوتاني رجعي عندي. عقلت على المحل ديالو، وليت عاوتاني طلعت انا والسي محمد ولد اختي، طلعنا لقى عاوتاني ما عرفت شنو جاني في ديك هادي، عاوتاني صايب لي ديك ديال، قال لي سيري فتحي الحساب في البنكه. مشيت فتحت الحساب في البنكه وانا هادشي كاع ما عارفاه، يعني ما عارفاش انا كاع هادشي هذا واش غنفتح شي حساب في البنكه، لحقاش ما كاينش اللي غيوريك، ولد اختي ما عارفش، ما يعني اول مرة ما عارفاش بان واش غنفتح حساب في البنكه، يعني ما وراني حتى واحد، ما عارفاش بان راه غتجيني درهم ونص ولا جوج دراهم ولا هذا، هادشي ما عارفاش. هذاك السيد مسكين الله يجازيه بخير، راه كيبيع التليفونات، بن سوده عنده محل ديال التليفونات، وراه كان كيصايب عنده تا بوكريشه كان كيصايب عنده، الله يعمرها سلعه واحد الولد، الله يعمرها سلعه والله يخلي لوليداتو ميمتو. المهم هي هذيك، رجعت عاوتاني عنده الله غد ليه، مشيت عاوتاني قال لي على ديك درهم ونص، عاوتاني جاتني ديك درهم ونص، وليت عاوتاني طلعت له داك الشيء ديال درهم ونص وسميتو عاوتاني، والله صيفطها لهم بان راه قانتي. اخوتي العزاز ما داز حتى شهر كامل حتى كانت جاتني ديك الورقة، قال لي لو كان ما جيتيش عندي هذا مسكين بلا ريال بلا نص، قسما بالله لا بلا ريال بلا نص حتى درهم. حتى درهم ما عطيتها له. انا نعاود لكم. المهم دازت الايام، جاني الكود. المهم ديك لقيت سميتو خصني نصور 800 درهم. بقيت عاوتاني كنتقاتل مع ديك 800 درهم، كنتقاتل. كان جا عاوتاني فريد سيدي عدي، كان جا لهنا لهذا وجا قصر معانا هنايا. المهم هي هذيك مسكين دار لي ال live عنده هو فريد سيدي عدي، كمل لي 800 درهم. الناس ديالو شي وحده ما عرفتش، واحد شي مرا متتبعه ديالو ما عرفتش شنو كيسميوها، الام حنينه بحال هكا. هي مسكينه اللي صيفطات لي ال super chat. واحد عاوتاني واحد راه غبار مسكين، مبقاش كيبان في اليوتيوب، الله علم الله به، كيقولوا له مغربي مغربي شي حاجه. عاوتاني مسكين صيفط لي حتى هو، عاوتاني صيفط لي شي 300 درهم د ال super chat. انا كملت 800 درهم عاد دازت لي في الحساب. دازت المدة وليت مشيت ما نسيتش خير داك مول التليفونات. دازت المدة وطلب مشيت عنده، قلت له، قال لها مدرا اختي فوزيه واش جاك الكود؟ قلت له خويا جاني الكود وراني كملت 800 درهم وراه دازت لي في الحساب. قال لي والحمد لله. قال لي كان ما جيتيش عندي غيبقى لك داكشي مبلوكي هكذاك. وهذا راه السيد راه كيصايب القنوات للناس اللي بغى الصراحة يصايب شي قناة واللي بغى يفعل شي قناة عنده، ما يقول لك عطيني، ما يقول لك حتى حاجه. قسما بالله انا تجاتني ديك 800 درهم وقبضت طاكسي انا وولد اختي السي محمد، لا كان هو راه بلا خبر تا جبلا حتى شي حاجه، تا كاع ما عارف هادشي. قبضت طاكسي انا والسي محمد. المهم تا داز شي شهرين عاد مشيت قلت له شوف، قلت له السي محمد والله ما ننسى الخير ديال داك السيد اللي صايب لي القناة ديالي. قلت له جي قبطنا طاكسي انا والسي محمد وطلعنا عنده البن سوده، لا ماشي، المهم تحت بن سوده فين ساكن دابا بوكريشه، فهم جاي لتحت في دوك الديور الجداد من تحت مترو لتحت. المهم اللي فاس راه كيعرف ديك البلاصة. المهم هي هذه، قبطنا طاكسي انا والسي محمد مشينا عنده، هذيك 800 درهم عطيت منها 4000 ريال لامي حادة. خديت انا وقيلا شي 4000 ريال. السي محمد عطيته 100 درهم. المهم غير دورت مع 100 درهم، قالت لي 6000 ريال. 6000 ريال قلت والله العظيم هادي غنمشي نعطيها لمول التليفونات، غنرغبو نزاوك فيه، بغى يشدها يشدها، ما بغاش يشدها على خاطرو. المهم هي هادي كنطلع لعندو، قال اختي فوزيه مدرا واش مازال ما جاك الكود؟ قلت له جاني الكود وصايبتهم، حيت غير صايبو غير السي محمد هنا في الدار. ملي جات ديك الكود ما عرفت دخل السي محمد كان صيفط لنا تاج واحد l'application. عيطت لتاج قلت له شنو صيفط لي واحد l'application، قال لي دخلي لها وياخذ منها المعلومات السي محمد كيفاش غتدخلي الكود ديك النمرة د ال AdSense ولا ما نعرف، ويصايبها لك. صايبها السي محمد. هي هذيك دازتنا ديك 800 درهم الحمد لله. كما قلت لكم 4000 لامي حادة و 4000 ريال ليا و100 درهم السي محمد، بقات 300 درهم. طلعنا انا والسي محمد قبطنا الطاكسي مشينا، توقفت عليه. سلام سلام لاباس، هزيت ديك 300 درهم عطيتها له. والله اخوتي العزاز ما بغى يشدها مني، قال لي شحال شديتي؟ وريتو، دخلت ال AdSense وريتو، قلت له ها انت خويا ها شحال شديت، 800 درهم. قلت له 800 درهم. قال لي اختي فوزيه والله ما نطمع فيك. قال لي خليتها تقبطي شي حاجة كبيرة بعدا. مسكين هكذا كيضحك معايا، وعييت ما نلصق فيه ديك 300 درهم قسما بالله. قال لي اختي فوزيه كي كانت قناتك كبيرة ودخلتي شي مبلغ، يعني شي مبلغ كبير، قال لي علاش شديتها منك؟ قال لي ولكن انت محتاجاها وما شديتيش بزاف. قال اختي فوزيه والله ما نحس بها cadeau من عندي. قال لي وان شاء الله، بقى مسكين كيضحك معايا. قال لي وان شاء الله اختي فوزيه ديك الساعة لا سهل عليك الله وكبرات قانتك وبقيتي كتصوري، ديك الساعة جيبيها لي ماشي مشكل. ديك الساعة بالشرط غتوريني شحال لا كنتي شديتي الفلوس بزاف راه غنشدها منك ديك 300 درهم، الا ما كنتي شديتي راه ما غنشد منك والو. يعني حتى انت راه محتاجه لهاد القناة. مع عاود له تاج وهادي وداك الشيء مع نسيب تاج، قال له وقف معاها راه بنت ظريفة وهادي وهادي. شنو قال لي داك السيد مسكين؟ قال لي اختي فوزيه، قال لي شحال من واحد جا عندي وصايبت له قنواتهم كبارين وكيقولوا لي تن هذا اللي منهم هذاك السيد اللي مشدود في الحبس، هذاك واحد منهم، هذاك صايب ليه والمور اختو وليهم كاملين، ماشي كنهضر فيه يعني غير هضره كتجبد هضره، صايب لهم. وقال له دابا رجع ما قال لي اول مرة اختي شي وحده قنتها صغيرة وقبطت 800 درهم وقبطت الطاكسي وبعيدة ولات جات عندي وجايبه لي مسكينه ديك 300 درهم. قال لي اختي فوزيه والله ما نشدها منك. قال لي او قال لي سبحان الله العظيم، قال لي بنات الخير راهم كيعقلوا على الخير. قلت له اخويا انا كنعقل على الخير، وعقلت على الخير اللي درتي فيا وما طلبتيش مني، لحقاش راه غتمشي شي بلاصة واحدة اخرى راه غيطلبوا منك واحد المبلغ كبير باش يقادوا لك ويصايبوا لك، ما غير الناس اللي كتعرفوا. ما كان غيصايبها لي انا كمال مسكين بلا هادي بلا هادي. كمال مسكين الله عمرها سلعه، راه ديما كنهضر معاه في الواتساب زعما وكنتلاقاو وهذا، ولكن الله ياخذ الحق، ولات قوات بزاف ديال الهضره، ما تثقي في هادي ما تثقي في هادي. اش غنقول لكم، لا اله الا الله، هادشي اللي كاين، لا اله الا الله. واللي دار شي حاجة ربي يخلصو، وعاوتاني انا درت شي حاجة ربي يخلصني. يعني انا عمري ما كنت اخوتي العزاز غنهضر في هذا الموضوع هذا، كانت قناتي مبلوكيه ودخلت الادسنس ولقيت تليفون واحد اخر كيدخل لي للقناة ديالي، وعرفت التليفون دمن، يعني عارفه التليفون دمن، وراه كنت سكرينيته وصورته لاختي مليكة، صورته وصيفطته لها، قلت لها شوف اختي مليكة. خوتي العزاز سمحوا لي قطع لي التليفون الفيديو، لحقاش ملي كيعمر لي التليفون بفيديوهات خصني تنمسحهم وعاد باش نكمل الفيديو. المهم هذا كتوضيح، وضحت لكم علاش ما كان جاني الكود ديال ادسنس. يعني ما عمري كنت في الصراحة غنهضر على هذا الشيء، ولكن الحمد لله راه كلشي عارف وكلشي هذا. والواحد اللي كنت كنعاود لها كما قلت لكم اختي مليكة الوجديه كنعاود لها كلشي. هادشي اللي كاين، ونطلبوا على الله الخير، واللي دا شي حاجة الله يسهل عليه، واللي ما داش الله يسمح له، اللي دا شي حاجة الله يسمح له، واللي ما داش. هادشي راه كل واحد مهما بنادم كيدير واحد القناة الا كيكون محتاجها وغيخدم عليها، وهي اصلا جانا الكود وهي تفعلت وهي هادي، يعني المشاهدة ما كايناش. ها هي من النهار الاول فاش قبطنا 800 درهم، ها هي 800 درهم الثانية مازال ما كملاتش كاع، واخا كنلوحوا فيديوهات واخا هذا ما اش غنقول لكم. الله يدير شي تاويل الخير وصافي، ولا اله الا الله، والله يهدي ما خلق. حنا كاملين خوت والحمد لله. هاد الحسد وهاد الشيء ما خصوش يكون، وراه هاد اليوتيوب غاد ميريكان، يعني كي خدمت انا كيخدم واحد اخر، علاش هاد الحسد وعلاش هاد الشيء كامل؟ الصراحة ما خصوش يكون. لا لاحظتوا واحد الملاحظة، انا ما بقيتش كنحط الفيديوهات كاع، راه ما عمري ما كنت كنغيب شي نهار ما نلوحش شي فيديو، ولكن اخوتي العزاز كنلوح فيديوهات والو. خصك لا ما ضربتيش في الاعراض ولا ما عايرتيش الناس راه ما غتطلعلكش القناة، فهمت اخوتي؟ يعني كدير روتينات هكذا في الدار ولا في البادية ولا في شي بلاصة هكذا ما كيطلعوش. الا لاحظتوا راه كدوز حتى ل 15 يوم راه ما كنلوح حتى فيديو، لحقاش صافي كنقول لك كنلوح فيديوهات ما كتطلعليش، محتاجه لهاد القناة، كنلوح فيديوهات ما كنستافد منهم، الناس كيتخلصوا كل شهر وانا كنقين مصدعه راسي لوح فيديوهات، دير هادي دير هادي دير هادي، وما كنستافد ما حتى شي حاجة. اللهم ما حبست اخوتي العزاز والله العظيم. وسمعت خويا كمال في هذا في ال live ديالي نيت مع السي محمد، قال لي حاولي خدمي على قناتك وهذا، ونطلبوا على الله الخير اخويا كمال، والله يسهل عليك، وشكرا لك على ال partage والله يخلي لك وليداتك، والله يسهل على الجميع. والله اخوتي العزاز مصطفى انا كي كانت قناتي كبيرة نبارطاجي كلشي، نوقف مع القنوات اللي مازالين ما وصلوا للشروط ديالهم وهذا كلشي، ما غنديو معنا حتى حاجة، قسما بالله حتى حاجة ما غنديوها معنا، كلشي غيبقى هنا. ولكن كما كيقولوا سعداتك يا فاعل الخير. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، ولا بغيتوني نهضر لكم شي نولي نزيد نوضح لكم، مرحبا عزيزين وغالين. هادشي اللي كاين اخوتي العزاز، يلا تهلاو في راسكم، فيديو واحد اخر ان شاء الله.